أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن أولياء لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى ألم